إليكم أبرز العناوين. مواجهة أسطورية تجمع لامين يامال بليونيل ميسي. اليونايتد يباغت البارسا بطلب جوهرته الدفاعية مقابل التنازل عن راشفورد. برشلونة يتلقى التقرير الطبي الصادم لإصابة فرانك ديون. أتلتيكو مدريد يتحرك رسميا لخطف صخرة دفاع البارسا في الصيف. صراع إنجليزي لضم ساحل الكامب نو الشاب بعرض رسمي، لكن قبل التفاصيل صلوا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. إلى التفاصيل. الصحافة العالمية وشبكة بارسا بلوغارانيس سلطت الضوء على نهائي المونديال المرتقب بين منتخبي إسبانيا والأرجنتين. هذا النهائي يمثل ملحمة إنسانية وكروية غير مسبوقة للكتالان، حيث يواجه قائد الأرجنتين والأسطورة الخالدة لبارسا ليونيل ميسي خليفته الشرعي والجوهر الكتالوني الصاعد لامين يامال البالغ من العمر 19 سنة فقط. يامال الذي قاد الروخة بأرقام إعجازية وتحدى مثله الأعلى علنا سيقف وجها لوجه ضد ميسي الذي يطمح لإنهاء مسيرته الدولية بلقب مونديالي ثانٍ. أيا كان الفائز في هذه الموقعة النارية، فإن جماهير الكامب نو ستعيش ليلة تاريخية تجمع بين الأستاذ والتلميذ في صراع حسم الكرة الذهبية والزعامة الكروية المطلقة للمستقبل. الكواليس المسربة من مكاتب الكامب نو أوضحت أن المفاوضات السابقة التي دارت مع اليونايتد بخصوص راشفورد لم تتوقف عند الرواتب فقط، بل باغتت إدارة الشياطين الحمر ديكو بطلب التوقيع مع المدافع السنغالي الشاب للبارسا ميك فاي البالغ من العمر 21 سنة. كشافة اليونايتد يرون في ميك فاي مشروع مدافع عصري خارق نظرا لقوته البدنية الهائلة وقدرته الفائقة على بناء اللعب واللعب في مركز الظهير الأيسر وقلب الدفاع بكفاءة تكتيكية عالية. ورغم جاذبية التعاقد مع مهاجم بقيمة راشفورد، إلا أن إدارة لابورتا وفليك رفضا التفريط بالدبابة السنغالية فاي، معتبرين إياه ركيزة دفاعية للمستقبل لا يمكن التنازل عنها لتسهيل الصفقات الهجومية، مما أدى لتعطل المفاوضات وتأكيد حماية جواهر الأكاديمية والرديف من أطماع البريمير ليج. الصحافة الكتالونية وشبكة بارسا نيوز نيتورك أزاحت الستار عن التفاصيل الصادمة للفحص الطبي الدقيق الذي خضع له ديونغ، حيث تبين أن النجم الهولندي يعاني من إصابة بليغة في الكاحل الأيسر مع تضرر في الأربطة نتيجة التدخلات العنيفة السابقة. التقرير الطبي الرسمي أكد أن فرانك ديونغ سيغيب عن الملاعب والتدريبات الجماعية لفترة تتراوح ما بين 6 إلى 8 أسابيع كاملة للتعافي وإعادة التأهيل. هذا الغياب الطويل يمثل كابوسا تكتيكيا حقيقيا لفليك، حيث سيفقد ركيزة خط وسطه الأساسية خلال فترة الإعداد الصيفي والجولات الودية بالولايات المتحدة الأمريكية، مما يفرض على المدرب الألماني الإسراع في الاعتماد على جواهر لاماسيا لتأمين عمق الوسط وتفادي أي خلل تكتيكي مع بداية الموسم الجديد. شبكة جيت فوتبول نيوز سبين أكدت في تقرير حصري لها اليوم أن إدارة أتلتيكو مدريد بدأت بالفعل دراسة خيار التعاقد مع المدافع الفرنسي للبارسا كليمان لانغلي البالغ من العمر 31 سنة. لانغلي الذي انتهت فترة إعارته السابقة، ويبحث البارسا عن مخرج فوري للتخلص من راتبه المرتفع وضبط سقف الأجور، يمثل خيارا تكتيكيا ممتازا وقليل التكلفة لدييغو سيميوني لتعويض العجز الدفاعي في الروخي بلانكوس. المفاوضات لا تزال في مراحلها الأولية لبحث الشروط الشخصية للاعب، وإدارة البارسا تبدي مرونة مطلقة للموافقة على بيعه أو حتى إعارته مع خيار الشراء الإلزامي للتخلص من العبء المالي واستخدامه وفرات راتبه لتسجيل الصفقات الجديدة. التقرير البريطاني أكد أن ليدز يونايتد يراقب بعناية فائقة وضعية صانع الألعاب الشاب للبارسا بابلو توريه البالغ من العمر 23 سنة، ويبحث إمكانية تقديم عرض مالي رسمي لضمه. توريه الذي يمتلك موهبة فذة في التمرير الحاسم والرؤية الإعجازية للملعب، عانى من قلة الدقائق والجلوس المستمر على دكة البدلاء في المواسم الماضية، ويبحث عن مشروع يضمن له المشاركة بانتظام. إدارة ليدز
ليدز يونايتد ترى في بابلو توريه القطعة التكتيكية الخارقة القادرة على إحداث الفرق الإبداعي في خط الوسط، بينما يدرس فليك الموقف بعناية، حيث يفضل المدرب الألماني منح توريه الفرصة في المعسكر التحضيري قبل اتخاذ القرار النهائي، سواء بالبيع للحصول على سيولة مالية أو الإبقاء عليه كبديل استراتيجي لتعويض المصابين. ونصل الآن يا صديقي إلى فقرة التحليل والربط التكتيكي السريع في نهاية الفيديو. بربط هذه الأحداث الساخنة ببعضها نكتشف المخطط التكتيكي المعقد الذي يواجهه فليك، صدمة إصابة فرانك دي يونغ وغيابه ل8 أسابيع بالتزامن مع التحركات للتخلص من لونغ لصالح أتلتيكو مدريد، وبيع بابلو توريه لليدز يونايتد تفرض على فليك الاستعانة فورا بجواهر الأكاديمية والرديف لتغطية النقص التكتيكي الحاد في خط الوسط والخط الخلفي. رفض الإدارة للتنازل عن المدافع الشاب ميك فاي لمانشستر يونايتد يثبت أن البارسا يتعلم من أخطاء الماضي ولن يضحي بمدافعيه الواعدين من أجل أسماء هجومية رنانة مثل راشفورد. هذا الاستقرار الدفاعي المحمي بوجود عودة مرتقبة للامين يامال بنسخته المونديالية المرعبة بعد نهائي القرن ضد ميسي سيمنح البارسا الشخصية القوية والجوع الكروي اللازم لبناء توليفة حديدية قادرة على افتراس الأخضر واليابس وسحق المنافسين بديكتاتورية تكتيكية مطلقة. سؤالنا لكم يا عشاق البلوغرانا وجماهيرنا العظيمة قبل الختام، بعد إصابة ديونغ الطويلة وطلب اليونايتد لميك فاي، هل تؤيدون الإبقاء على فاي وتسعيده للفريق الأول كحل دفاعي عاجل، أم ترون بيعه لتوفير الأموال لصفقات الميركاتو؟ شاركونا آراءكم في التعليقات أسفل الفيديو. بدأنا من نهائي الحلم المونديالي بين يامال وميسي، مرورا بطلب اليونايتد لميك فاي وصدمة إصابة ديونغ وتحركات أتلتيكو مدريد لضم لونغلي، وختاما باهتمام ليدز اليونايتد ببابلو توريه. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الإعجاب والاشتراك وتفعيل الجرس لتصلكم كل الأخبار فور حدوثها. إلى اللقاء يا ملوك الكتالون.